السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتور عمر صلاح مهدي. هنتكلم النهاردة عن موضوع مهم جدا بالنسبة للأطفال، وسؤال بيدور في عقول كل الأمهات، ألا وهو: أنا ليه طفلي ما بيزيدش في الوزن، أو ليه طفلي ما بيتخنش؟ عشان تعرفوا كل التفاصيل تابعونا. يلا نبدأ أول كلام. طيب، مبدئيا كده هم 4 مشاكل اللي بيأثروا على وزن الطفل. أول حاجة عندي الأنيميا. الأنيميا بتظهر على الطفل إزاي؟ أول حاجة من أعراض الأنيميا على الطفل شحوب في الوجه. رقم 1 شحوب في الوجه. تاني حاجة الإرهاق المستمر. تالت حاجة اسمرار حوالين العين أو انتفاخات حوالين العين في جفن العين يعني. رابع حاجة اللي هي التنفس السريع الغير طبيعي. خامس حاجة عندي اللي هي برودة اليدين والقدمين. سادس حاجة عندي اللي هي ضعف الشهية. لو حضرتك لقيت الأعراض ديت عند طفلك، طبيعي هتاخد الطفل وتطلع على معمل التحاليل. هتروح للدكتور تقول له أنا عايز أعمل CBC. تمام. هيسحب عينة دم من الطفل ويعمل التحليل بتاعه ويديك ورقة. طيب، لو الطفل عنده انيميا هتلاقي في الورقه، هتبص هتلاقي اول حاجه عندي الار بي سيس كاونت اللي هي عدد كرات الدم الحمراء، فطبيعي انك تلاقيها قليله. تاني حاجه الام سي في اللي هو حجم كرات الدم الحمراء، فطبيعي انك تلاقيها قليله. تالت حاجه عندي الام سي اتش اللي هي تركيز الهيموجلوبين في كرات الدم الحمراء، طبيعي انك تلاقيها قليله. رابع حاجه عندي الار دي دبليو اللي هي قدرة النخاع على إنتاج كرات دم حمراء بعدد ثابت وفي وقت واحد ولا لأ. طبيعي لو الكلام ده مش متحقق طبيعي تلاقي الرقم دوت عالي. تمام. لو لقيت الكلام دوت موجود، طبيعي انك تلاقي الهيموجلوبين قليل، اذا الطفل عنده ايرون ديفيشنسي انيميا، معناها ان الطفل عنده انيميا نقص الحديد. طيب انا هعمل ايه؟ اول حاجه في منتج في الصيدليه من احسن المنتجات في الصيدليه للحديد، الفيروجلوبين ب 12. الفيروجلوبين ده كومباينيشن بتوين الحديد وفيتامينات تانية زي مثلا الزنك وفيتامين بي 1 و2 و6 و12. كومباينيشن بتوين فيتامينات كويسة جدا بالنسبة للطفل. لو كان الطفل أقل من سنتين هديله 3 سنتي مرة واحدة يوميا لمدة 3 شهور. لو كان الطفل أكبر من سنتين هديله 5 سنتي مرة واحدة يوميا لمدة 3 شهور. ده بالنسبة لأول حاجة الطفل هياخدها. تاني حاجة هديها للطفل حاجة تزود امتصاص الحديد، او اي حاجه الطفل مثلا بياخدها في يوم، ومثلا الطفل بياكل كبده مثلا فيها حديد، فعايزين حاجه تمتص الحديد ديت الطفل يستفاد منها، فبديله حاجه اسمها برافوتين. البرافوتين فيه لاكتوفيرين. اللاكتوفيرين الافيلابيلتي بتاعته ان هو تو ابزورب الحديد 300 مره زي الترانسفيرين اللي هو بيمتص الحديد اصلا جوه الجسم. يعني معناها ان هو بيمتص الحديد 300 ضعف زان الترانسفيرين اللي موجود في جسمنا اللي بيمتص الحديد اصلا. هديه للطفل ازاي؟ لو كان طفلي اقل من سنه هديله نص كيس على نص كوبايه ميه مره واحده يوميا لمده 3 شهور. لو كان الطفل اعلى من سنه هديله الكيس كامل مره واحده يوميا لمده 3 شهور. كده ان شاء الله باذن الله بالحاجتين دول كده عالجت اول عرض عندي اللي هو الانيميا. تاني مشكلة عندي بتأثر على وزن الطفل اللي هي الديدان. طيب الديدان بتظهر على الطفل ازاي؟ أعراض الديدان على الأطفال: أول حاجة عندي ألم مستمر في البطن، في مغص مستمر بالنسبة للطفل. تاني حاجة عندي شعور بالغثيان والترجيع. تالت حاجة عندي زيادة إفراز اللعاب بالنسبة للطفل، سواء إذا كان هو نايم أو سواء إذا كان في الصباح الباكر، إن الأم بتيجي تشتكي بتقول إن الطفل في مية حوالين بقه أول ما بيصحى من النوم. رابع عرض عندي اللي هو ان الطفل بيبدأ يهرش في مكان فتحة الشرج او المكان اللي بيعمل منه حمام براز، واحيانا ان البراز بيوصل ان هو يكون مختلط بدم. اخر حاجة عندي اللي هي ضعف الشهية. لو حضرتك لقيت معظم الاعراض ديت موجودة في الطفل، فطبيعي تاخد الطفل وتروح على معمل التحاليل تقول له انا عايز اعمل تحليل براز. اسم تحليل البراز ستول اناليسيز. تمام. هتعمل تحليل براز. لو لقيت اي نوع من انواع الديدان ديت اللي انا هقول عليها، سواء اذا كانت الاسكارس
او سواء اذا كانت الانكلوستوما او سواء اذا كانت الانتروبياس، فهدي الطفل بتاعي ماده الالبندازول. ماده الالبندازول ديت موجوده في ايه؟ موجوده في الالبندازول باينيم، او موجوده في البندكس شرب، او موجوده في الالزنتال شرب. لو الطفل بياخد الدواء شرب، بيعرف يبلع بياخد دواء سوري، هديله 10 سم على الريق لمده 3 ايام، وتكرر بعد 10 ايام. دي بالنسبه لجرعه الالبندازول. لو الطفل بيبلع البرشام، هديله 2 قرص على الريق يوميا لمدة 3 أيام، وتكرر بعد 10 أيام. ده أول حاجة بالنسبة للألبندازول. تاني حاجة، هدهن راسب أبيض. راسب أبيض بيدهن يوميا مساء مكان فتحة الشرج لمدة 10 أيام مستمر. تاني حاجة هدهنها راسب أبيض. راسب أبيض هدهنه في مكان فتحة الشرج يوميا مساء لمدة 10 أيام مستمر. ده كده لو لقيت الثلاث أنواع الديدان اللي أنا قلتها. تاني حاجة لو لقيتها موجودة حاجة اسمها الانتاميبا هيستوليتيكا. الانتاميبا هيستوليتيكا هبص على الطور بتاعها سواء اذا كانت هي في سيستيك فورم ولا في الفيجيتيف فورم. لو كانت سيستيك فورم فهدي الفيورازول. فيورازول شرب. فيورازول شرب للاسف مش موجود عندنا عند البرشام، انا بوريكم بس اسمه. فيورازول شرب هدي 50 مللي جرام لكل كيلو جرام في اليوم بالنسبه للطفل لمده 10 ايام لو كانت سيستيك فورم. لو كانت فيجيتيف فورم هدي مادة المترونيدازول اللي موجودة في الأميريزول شرب، أو اللي موجودة في الفلاجيل شرب، 50 مللي جرام لكل كيلو جرام في اليوم بالنسبة للأميريزول أو بالنسبة للفلاجيل. كده عالجت كل أنواع الديدان. تالت مشكلة عندي بتأثر على وزن الطفل اللي هي عسر الهضم. عسر الهضم بالنسبة للطفل دي بتظهر ازاي؟ ان الام بتبدأ تبص على براز الطفل. لو بصت على براز الطفل ولقت بقايا اكل في البراز، يعني ان معناها ان الاكل ما بيتهضمش كويس، يعني معناها ان الطفل عنده عسر هضم. طيب هحل المشكلة دي ازاي؟ هحل المشكلة دي بالديجينورم شرب. ديجينورم شرب هدي الطفل لو كان اقل من سنتين هديله 3 سم 3 مرات بعد كل اكل. لو كان الطفل اعلى من سنتين هديله 5 سم 3 مرات بعد كل اكل. يبقى ديجينورم شرب هيعالج عسر الهضم بالنسبة للاطفال. اخر مشكلة بتأثر على وزن الطفل والمفاجأة اللي هي جرثومة المعدة. والله العظيم زي ما بقول لك كده في جرثومة معدة عند الاطفال. ده تحليل طفلة عندها سنة و3 شهور عندها جرثومة معدة، وده كان بسبب ان والدتها كانت بتاكلها شيبسي وكاراتيه وكلبز وحاجات من المحل من هي عندها 6 شهور. تعال اقول لك بقى البنت كانت بتشتكي من ايه. اول حاجه البنت كانت بتشتكي منها الم مستمر في البطن ومغص مستمر في البطن، بيروح شويه بادويه المغص وبعدين يرجع تاني. تاني حاجه كانت البنت بتشتكي منها اللي هي التجشؤ المستمر والغثيان والشعور بالترجيع المستمر. البنت عايزه ترجع على طول. تالت حاجة عندي انتفاخات وتقلصات في البطن. رقم 4 عندي الإمساك المستمر. إمساك البنت بتاخد حاجة تخش الحمام، بتخش الحمام ولكن بيجي لها إمساك تاني، إمساك مستمر. ده بالنسبة لمعظم الأعراض اللي كانت بتشتكي منها، بالإضافة إلى إن هي طبعا كانت رافضة الأكل تماما، لأن هي أي أكل بيخش معدتها بيتعب لها معدتها. الطفلة بتحس بوجع، فبالتالي هي كانت رافضة الأكل. لو حضرتك لقيت معظم الأعراض ديت عند طفلك، فهتاخد الطفل وتروح على المعمل تقول له دكتور أنا عايز أعمل تحليل جرثومة. تحليل الجرثومة اسمه هليكوبتر بايلوري تيست. تمام. النتيجه بتكون يا اما بوزيتيف يا اما نيجاتيف. لو لقيت النتيجه بوزيتيف معناها ان النتيجه بتاعه طفلك ان هو عنده جرثومه معده. طيب ايه هو العلاج اللي الطفل ممكن ياخده او اللي هو لازم ياخده لو هو عنده جرثومه معده؟ اول حاجه بديها للطفل كلاسيد. كلاسيد شرب. جرعة الكلاسيد بتكون 20 مللي جرام لكل كيلو جرام في اليوم لمدة 14 يوم. يبقى أول حاجة بديها للطفل كلاسيد شرب، جرعتها 20 مللي جرام لكل كيلو جرام في اليوم لمدة 14 يوم. دي أول حاجة الطفل بياخدها. تاني حاجة الطفل بياخدها هي مادة المترونيدازول اللي موجودة في الأميريزول شرب أو الموجودة في الفلاجيل شرب، وجرعته بيتاخد 50 مللي جرام لكل كيلو جرام في اليوم. 50 مللي جرام لكل كيلو جرام في اليوم لمدة 14 يوم. تالت حاجة الطفل بياخدها، بياخد حاجة اسمها داونوبرازول 20.
داونوبرازول 20. طيب دي جرعتها ازاي؟ اولا ده عباره عن اكياس فواره. جرعتها ازاي بالنسبه للاطفال؟ لو كان الطفل وزنه اقل من 10 كيلو جرام بيتاخد ربع الكيس. لو كان الطفل وزنه اقل من 10 كيلو جرام بيتاخد ربع الكيس على نص كوبايه ميه مره واحده يوميا لمده 14 يوم. طيب لو كان الطفل اعلى من 10 كيلو ل 20 كيلو بيتاخد نص الكيس مره واحده يوميا على نص كوبايه ميه لمده 14 يوم. يبقى تاني، لو كان الطفل اقل من 10 كيلو هديله ربع الكيس على نص كوبايه ميه مره واحده يوميا لمده 14 يوم. من 10 كيلو ل 20 كيلو هياخد نص الكيس مره واحده يوميا على نص كوبايه ميه لمده 14 يوم. لو كان اعلى من 20 كيلو ممكن ياخد الكيس كامل مره واحده يوميا لمده 14 يوم. يبقى كده علاج جرثومة المعدة بالنسبة للأطفال كلاسيد وأمريزول وداونوبرازول 20 أكياس. تمام كده يكون عالجنا كل المشاكل اللي ممكن تأثر على وزن الطفل. طيب يا دكتور، عايزين حاجة تفتح نفس الطفل أكتر أو تخلي الطفل ياكل أكتر. إيه هي أأمن الأدوية اللي موجودة في الصيدلية تخلي الطفل ياكل أكتر؟ حاجة اسمها الأبرايس شورب. الابرايس شورب بيتاخد لو كان الطفل اقل من سنتين هيتاخد 3 سنتي قبل كل اكل 3 مرات يوميا. هيتاخد 3 سنتي قبل الفطار، قبل الغداء، قبل العشاء لو كان الطفل اقل من سنتين. لو كان الطفل اكبر من سنتين هيتاخد 5 سنتي قبل كل اكل بنص ساعة 3 مرات يوميا، يعني 5 سنتي قبل الفطار، قبل الغداء، قبل العشاء. ده اول حاجه هتديها للطفل. تاني حاجه هتديها له، هتديله ديجنورم شورب. ديجنورم شورب هتديله 5 سم لو كان الطفل اقل من سنتين، 3 سم 3 مرات بعد كل اكل. لو كان اعلى من سنتين هتديله 5 سم 3 مرات بعد كل اكل. في النهاية لو حضرتك استفدت منا ولو بمعلومة واحدة نتمنى ان حضرتك تتابعنا. في الختام، سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.